باهي برشا تحفيز. يشوف العباد في الشارع، يتحط معاهم face à face، يشوفهم عاملين له abonné ليه، يحكي معاهم، يكونتاكتي وجو هذاك خير معناها من الفيديوهات اللي كان يعمل فيها. بالنسبة لي أنا concept كيما هكايا نراه في ثنية باهية برشا في النجاح نتاعو. عايش. بركة، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة. هاي تفضل خويا. يرحم والديك، عايش خويا الغالي، ربي يفضلك وربي يعاون خويا. عايشك، عايش خويا الغالي. وهكا نكونوا وصلنا لاخر الفيديو متاعنا. ما تنساش ال like والاشتراك، تفعل زر الجرس، تكتب لنا رايك في التعاليق، ماشي في ثنية باهية ولا تحبوا نخدموا لكم بارتيات اخرين على فيديوهات اللي قاعد يهبط فيها نخدموا، علاش لا. تشوفوا تفاعلكم، commentaire كم لوطا، اكتبوا لنا كمل، عنده شوية فيديوهات مهبطهم هو يعني مازلت ما خدمتهمش، اكتبوا لنا في التعاليق نعمل لكم عليهم فيديو، وعلاش لا اي فيديو جديد يهبطوا في ال concept هذا نخدم عليهم فيديوهات. ان شاء الله ربي مع جماعة الباك، مازال لكم نهار بركة، ان شاء الله تنقزوها بقدرة ربي الناس الكل ناجحين. ادعوا دعواتنا لاخواتنا في فلسطين، ان شاء الله ربي يحماهم ويكون معاهم. ومبادرة باهية من التوانسة في حكاية القافلة اللي قاعدة تصير تو، ان شاء الله نعمل عليها فيديو زادة عن قريب. تو ما بقالي كان نقول لكم bye bye.